تركز معايا مزيان في هذه المكامله بالاجزاء، راها قاصحه. تنجي تنعمل بال ln، كيبقى ln x ناقص واحد على x. الدالة الاولى ln x كنوضعها هي I. الدالة الثانية واحد على x ln x ناقص واحد كنوضعها V prime. ln كنديروا لها الاشتقاق هي واحد على x. V prime غنبحثوا لها على الاصليه. شنو هي الاصلية ديالها؟ هذا هو f، الا اشتقيت هذا غنلقى هو واحد على x. هذا هو الاشتقاق. كتقول لي ال primitive ديالها، كنحيدوا الاشتقاق وكنزيدوا رتبه، وهاد الرتبة اللي غنزيدوها تولي أس جوج وكنقسموا على جوج. من بعد غنطبق المكامله بالاجزاء. كندير I تساوي، شنو تندير؟ تندير معقوفه من واحد ل E وتنضرب I fois V، تندير ناقص وتندير التكامل وكنضرب I prime fois V. غير انا ما ضربت I prime fois V، شديت واحد على جوج خرجته برا التكامل وضربت واحد على x في ln x ناقص واحد. من بعد هذه مصايبه ما تنقيسهاش. هاد واحد على جوج كنخليه، وهاد l'intégrale غنقلب على الاصليه. شنو غنلاحظ عاوتاني؟ ان هذا هو f، ولا اشتقيت هذا غنلقاه هو هذا هو f prime. الاصلية ديالها غنحيد f prime وغنزيد رتبه، يعني غتولي f اس 3 على 3، كنقسم على 3 من واحد ل E. انا صايبت لها ال primitive. من بعد غنعوض x ب E وغندير ناقص وغنعوض x بواحد، وغنجي عاوتاني غنعوض ب E وندير ناقص ونعوض بواحد. دير j'aime و partage باش نديرو بحال التمارين.